يلي على شان معك تبين لي رجلي على حالها وانا على حالي، والكسر ما هو بفي رجلي عليك اللي، وانت السبب في الغراب الاول وتالي، تكفي مراسيلنا العجلة يا خلي، عم اخذ الاخبار ولا شوف الازوالي، قلبي وقلبك توصل لك وترسل لي، والله انها شد من موجات الارسالي، رد سلامي عليك وجن وقال لي انك ترحب وانا في خاطرك غالي، ليت الغرابي لجتني من عدو لي، اما تقاضيت ولا بيتقاضالي، لكن من واحد ذكرى غنات لي، ما زلت أحبه وبحبه ولا بالي، لا مر طرق بخدرة سلام لي، كأنه يسلم علي بصوته العالي، خلوني أسج عن موضوعه أحسن لي، ولا الغلا والله إن يبطي وهو غالي، ولا الغلا والله إن يبطي وهو غالي، ولا الغلا والله إن يبطي وهو غالي. الله يا نجم، الله ما شاء الله تبارك الله. هذه للشاعر الكبير فهد الشهراني. تستاهل فهد. سلام تسليمة ما مثلها في الوجود، تحمل محبة وتقدير وكرامة وجود، والكل في مواقف الشجعان يثبت وجود، الحي يحييك والميت يزيدك غبن، يا حاكم الدولة وتاج الشرف للرجال، اللي جعل الحالة جال وللمر رجال، هذا ملكنا ليجعل الحكيم ارتجال، الحي يحييك والميت يزيدك غبن. بيض الله وجهك، عسى الله يعطيك العافية. أنا أسعدتني اليوم، أكيد المشاهدين أنهم سعيدين بصوتك ما شاء الله. نشوف لجنتنا ونبدأ بالأستاذ متعب. مرحبا بك يا مشعل. هلا والله. أقول الله يبيض وجهك. وجهك. مبدع دايم يا مشعل في مراحلك كلها. ويعطيك العافية. وأنا صراحة يمكن ما سبق أني قلت لك الكلمة اللي أقولها للمتميزين، فأقول لك لله درك يا مشعل. يا سلام. وأطلب منك شيلة لكن بعد ما يأخذون الأساتذة معك. أستاذ فهد. حياك الله يا مشعل. الله يسلمك. هكذا الإبداع وإلا فلا. يا سلام. أنت متميز لأبعد الحدود، وصوتك فيه شجن وطربي للغاية. والله شهادة اعتز. أنا أستمتع لسماع صوتك يا مشعل، والله يحييك وأتمنى لك التوفيق. يعطيك العافية. أستاذ حامد. يا مرحبا يا مشعل. هلا والله. وشهادتي فيك مجروحة. بالنسبة للقصيدة المطلوبة، يكفي انك من كثر ما انت يعني اندمجت مع اللي مطلوب منك كملت القصيدة كاملة. وهذا من إبداعك وأبدعت فيها وامتعت. الفقرة الثانية صح لسان أخوي فهد، ولحن جنوبي بحت طبعا، وعلى قولتهم يمكن ايش يسمونه، الشقر ولا؟ ايه. يا سلام عليك، اللي هو لحن العرضة. الله يوفقك يا ابو او موال تقريبا ولا الخطوة؟ هو لحن عرضه. يا سلام عليك، هي كلها ما يحتاج الوان. الله يوفقنا وياك يا مشعل، وبالتوفيق لك ولاخوانك ان شاء الله يا رب. يعطيكم العافية لجنتنا 1-1، ويعطيك العافية يا مبدعنا. الله يعافيك. بس نسمع طلب استاذ متعب. أزريت أجمع خطاياها وأعلمها وأحيا بها في ضلوع كل ما ماتت. ما كنت ظالم عشان أروح وأظلمها، لكن أنا فرصة للزين قد فاتت. الله يسلمك وعيوني يسلمها، وتبات عين 3 شهور ما باتت. تحرم علي لو تجيني ما أكلمها، ما دام هذه سواياها ولا حاتت، ما دام هذه سواياها ولا حاتت. بيض الله وجهك، والله يعطيك العافية. أنت مبدع. الله يا فهد، حالتي ذي السنة حالة، العسل في شموعه ومن حاله، ما تهنيت سدره ولا مجرى، يا عذوق على الغصن مياله، لأن روحي على الزين مياله، أقطف العذق منه ولا مجرى، جوهر الماس يا مهجتي غالي، أقدر أزيد في الهرج وغالي، لجل عينين تكرم لي الدولة، من دمي لو بغى الزين مدولة، من دمي لو بغى الزين مدولة. بيض الله وجهك، والله لا أكيد تعليق أستاذ فهد. بس بيزعلون زملائي متعب وحامد ولا زود عليهم.